سلام، صباح الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. مرحبا بكم، الف اهلين وسهلين في القناة، قناتكم كيما مرفا نقول لكم. يعني عندي بزاف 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 مده ما شاركتش معاكم، يعني اليوم جيت حبيت نبدا نشارك معاكم. الا كتب ربي ان شاء الله كي نكون فارغة هكا من داك نحط لكم فيديو. يعني الله غالب كاين بزاف وصفات ما نقدرش نصور، اولا التفاعل ما كاش، ثانيا ما عنديش الوقت، يعني قسما من داك دوك نعود ندير لكم فيديو هكا باش تستفادوا منه. هذا ما كان. هنايا حبيت نوري لكم واش يعني واش درت. كانت عندنا العشاء يعني تاع اختي تاع الفاتحة تاعها، العشاء تاع الفاتحة درت لها عشاء. ويعني كي رحنا لدار راجلها غدوه من داك يعني واش ديت معايا كاطو هكا. تشوفوا مقتطفات، ان شاء الله تعجبكم الفيديو تاع اليوم باش تدوا برك افكار منه. انا كيما هنايا كنت تشوفوا فيها يعني الوصفة، قلت لكم الوصفة راكم تشوفوا في الصور. يعني هنا واش درت، انا درت هذا المقروط تاع الكوشة، بدلت المقله درتو في نهار العشاء، وتاع الكوشة درتو ديتو معايا هكا. دينا المقروط ودينا البقلاوه كما تشوفوا فيها، يعني جات مورقه ما شاء الله. شوفوا الورق تاعها يبانوا، هذه يعني ماشي تاعنا، تاعهم هما تاع. ودرت الفاكهة، درت الفاكهة البقلاوه والمقروط، هذا واش درت. وفي لاتاي تاعنا حنا في العشاء درت عش البلبل ودرت مقروط المقله. هنايا يعني كي رحنا عندهم يعني يعطيهم الصحة، كتر خيرهم يعني على العموم، حطونا واش كتب ربي. هذه هي. نخليكم مع هذه المقتطفات، ان شاء الله يعجبوكم وتدوا لو كان افكار بسيطة يعني من العشاء ومن يعني من القهوة تاع غدوه من داك تاع ماشي نهار العرس، يعني غدوه من داك تدوا برك افكار بسيطة. شوفوا كيفاش يعني تقديمات، كيفاش يحطوا، كيفاش كل واحد كامل يعني نعرفوا يعني ما شاء الله. mais شغل هذيك دقيقة تعودي تخمي واش ديري ماكله، تعودي تخمي واش ديري حلوة، يعني ال programme كامل يكون عندك كامل يتبدل هكا. البنات نخليكم يعني تكتشفوا واش درنا واش كامل، بالك شي وحده تدي فكرة ولا تشوفوا العشاء تانيك تاعنا واش درنا. يعني انا ما درت المتوم شوربة، وش متوم شوربة لحم حلوش ليطا، ودرنا السفه. يعني هذا واش درنا في العشاء، والبوراك اكيد. شوفوا هنايا، شوفوا الخوخ كيفاش جا ما شاء الله ينطق، يعني الله يبارك. هذيك البقلاوه جات معسله ومشربه ما شاء الله، ويعني الطبقة تاعها يبان وجات بنينه بزاف. وعاونتني بنت اختي يعني يعطيها الصحة، كما يقولوا دراعي ليمن، يعني تعاونني في كلش. هاي هنايا هاي تعسلنا في المقروط، يعني واقفة معايا كما يقولوا يد بيد، يعني نخدموا انا وياها يد بيد، يعني الله يبارك ما شاء الله. يعني تعلمت ولات الله يبارك، يعني نتكل عليها. هنايا شوفوا درنا البوراك، شوفوا درنا هذيك شلاضه يعني كيفاش شبحناها، macédoine، درنا ال macédoine. وشوفوا طاجين لحم، طاجين الحلو ماشي اللحم حلو، parce que علاش ما درناهش باللحم، يعني درنا غير بالفواكه الجافه. هذا ما كان. هذه الشليطه تاعنا يعني كلش صنع منزلي، يعني ما حنا ما نحبوش نشرو، غير الا تحتمت علينا نشرو حاجة من الزنقة. يعني ما شاء الله نقدر نشري كلش، بصح ماذا بيا صنعه اليد، يعني اللي عندها صنعه يدها يعني كما يقولوا حنة اليدين تبينها، يعني كل وحده كيفاش. حنايا نحبوا في دارنا، نحبوا كل حاجة نطيبوها وحدنا. شوفوا هنايا الشريبه كيفاش جات، الله جات هايلة بنينه، جات بنينه شربه، يعني الاضاءة ما عطاتلهاش حقها، هي جات حميمه راه كما يقولوا. هنا السفه تاعنا درنا بالطعم هذاك الرقيق كامل، جات مشربه ما شاء الله. اكيد نديروا لها المكسرات والعسل نرافقوه بها، يعني حاجة كما يقولوا كما الاسرة الجزائرية كامل نديروها هكا في المناسبات تاعنا. هذا هو الفرح تاع الجزائريين كامل، كل بلاد كما يقولوا كل ولاية والتقاليد تاعها. هنايا شوفوا هذيك الشلاضه يعني شبحتها بنت اختي يعطيها الصحة، انا درت لها كما يقولوا la vinaigrette وجدت كلش واش دير واش ما ديروش، وهي تكمل عليا الافكار، يعني كما يقولوا النص تاعي انا ندير كلش وهي تجي دير لي décoration، يعني تخدم لي ترفد لي، يعني ما شاء الله. يعني في زوج عاونوني ماشي غير وحده، يعني ما شاء الله يعطيهم الصحة ونخلفوها لهم في عرسهم ان شاء الله. نخليكم مع هاد المقتطفات ان شاء الله يعجبوكم.